وصل يم بيت طوعة، الدرب كله عيون بشر وحده وعليه الكوفة متحزم. اي والله. دق الباب مسلم. طوعة من على الباب؟ دق الباب مسلم. طوعة من على الباب؟ دق الباب مسلم. طوعة من حذر كلش توقع ما حكى باسمه. من على الباب؟ من على الباب؟ هل أنت الحسين بن فاطمة؟ فأجاب وياك ضاقت الدنيا على ابن عمه. الله. وياك ضاقت الدنيا على ابن عمه، وياك الما بقى بظهره ولا زل. اي والله. وياك المن صدق محتاج بس عباس، ومحتاج الحسين يشبقه ويشمه، وياك الضاق خلقه واهله مو يمه. الله. وياك البس حميده ظلت تلجمه، وياك اخر رساله اندزت من حسين، وياك المن رسايلهم طلع دمه.